بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب العالمين. جيتكم بعد فيديو جديد، حبيت ناخدكم معايا إلى مكان اللي مشيت له في العطلة الصيفية. وتصادفت أنه هاد العطلة أو هاد الأسبوع كانت الحرارة شديدة في العاصمة باريس. كما تقول الوالدة، يعني كانت كما الأرض شاعلة بالنار. اللهم اجعلها بردا وسلاما على جميع المسلمين يا أرحم الراحمين. المهم غادي ناخدكم لواحد الشاطئ جميل في المنطقة الشمالية الغربية لفرنسا، في ديبارتمون تاع الباتكالي، يعني 62. هاد لابلاج أو هاد الشاطئ يسمى سانت سيسيل، اللي تابع لمدينة كاميي. هذه المدينة هي ماشي مدينة كبيرة بالضبط كما راكم تلاحظوا. أغلب هاد المنازل اللي راكم تلاحظوا فيهم هما يعني هاد لابلاج جينيرالمون كاين خضرة، أشجار، ومن بعدها غادي نتصادفوا بالبحر. مناظر جميلة نتمناها لكل الأهل الأحباب والأصدقاء، إن شاء الله يفوتوا عطلة سعيدة بهم بالولادة ديالهم يا رب العالمين. غادي نكتشفوا هذه المنطقة إن شاء الله مع بعض. كما راكم تلاحظوا كاين اندماج ما بين الأشجار، ما بين الطبيعة، ما بين يعني هاد ديبارتمون أو هاد المدينة محترمة 100% قواعد الطبيعة. وباش نمشيو يعني من هاد المناطق اللي رانا كارين فيهم الى البحر، يلزم يا اما السياره ويا اما البيسيكلات او الدراجه. انا ما حبيتش نكري أو نستأجر شقة قدام البحر مباشرة، حبيت نتمتع بالطبيعة وبهدوء الطبيعة. كما راكم تلاحظوا هاد المنازل أغلبهم يعني كاين للسكان تاعهم، ولكن كذلك كاين للكراء. وبما أنه بعيدة على البحر يعني السمة تاعها معقولة. نخليكم إن شاء الله مع هذا الفيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس ليصلكم كل ما هو جديد.
السلامة.